السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صديقاتي عزيزاتي، جيتكم اليوم ب un petit vlog. حبيت شوية نبدل شوية. Bon، ماشي هذا ماشي vlog vlog vlog، يعني انا ضد الفلوغات، ما نحبش ال vlog. اليوم رحت نشري، قلت لا نصورهاش، لا لا si، يعني ندير. رحت نشري، قلت نشارككم ال vlog هذا. Ben هادو هما les produits لقيتهم اليوم. Les shampoings الرخاص كامل. اللي مليح للشعر هو فيولا في ال noir، كي تغسلوا به on dirait راكو تغسلوا ب L'Oréal. Cheveux abîmés، حتى ريحته شابه تهبل. Bon، هذا بديل الزيت تاع زيت الخروه. الحانوت صح يبيع رخيص، بصح يعطيكم sachet كحلة، mais bon معليش. شفت هذا gel douche يدير 15,000. هاد الحانوت جاي en face مايو. عجبتني ريحته بزاف، فيه الخيار والاكليل، اكليل الجبل. هذا l'après-shampoing تاع فيولا. وشريت شامبوان تاني، شامبوان تاع هاد الكبار يتباعو 30,000، والصغيرة كاين قرعه صغيرة على هادي تباع 20,000. يبيع رخيص هاد الحانوت، يبيع رخيص. هذا brume عجبتني ريحته بزاف بزاف، شغل فيه روائح البحر، ريحه تاعو منعشه. Bon، ما نديرهمش على ال corps تاعكم، انا ما نحبش نديرو على directement على ال corps، نحب نديرو هكا من الفوق على فوق الحوايج. ريحته بصح هايلة. هذا سيروم او كريم. شريت مع الاول هذاك بديل الزيت تاع فيولا، فيه 7 زيوت، ولكن ريحته شوية مش شابه كيما هذا. وهذا le masque تاع فيولا. وهذا بديل الزيت، يعني كنت قادرة ما نشريش كي شريت الماسك وهذاك sérum liquide. شريت هذا الزيت تاع الارغان بديل الزيت، عجبتني ريحته بزاف. وهديه اريج طبعا اللي ما نستغناش عليها، مرافقي الدائم. وهادوما شريت les épices، قلت علاش لا لا، انا في باب الواد profitيت. Bon، هذه قرفه، وهذه مرقه بيضاء، وهذا سكنجبير. Voilà، هادو هما المشتريات تاعي تاع نهار اليوم. ان شاء الله يكونوا تعجبوكم، ان شاء الله نكون فدتكم بالمكان ولا بهاد les produits. Bon، هاد gel douche رخيص يدير 15,000. اريج يبيع فيها 10,000، هاد الكبيرة، والصغيرة وقيله 5000. هذا هو الفيديو نهار اليوم، أتمنى يكون عجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.